Guys, welcome or welcome back to my channel ومرحبا بكم في فيديو جديدة. وهذه هي اكثر فيديو كتسناوها في العام كامل كي préparer و ال médecine. غنهضروا en détail شنو تبدل في concours ديال 2024 ديال ال médecine، شنو غيتبدل في concours ديال 2025 من بعد ال boycott، كيفاش préparer لهاد ال concours وتضمن انك غادي تجيبو، وواش ضروري دير un centre باش préparer ال concours ديال ال médecine تقدر ديرو غير من الدار. غنهضر معكم مزيان، غن motiver كم، غنعطيكم les stratégies اللي تبعوها باش تجيبوا ان شاء الله هاد ال concours. كو كنتي عندك الباك، كو كنتي كت préparer ثاني مرة، كو كنتي درتي bac libre. مورا هاد la vidéo غتعرف ان شاء الله بالضبط شنو تبدل في ال concours، شنو تبدل في ال médecine، وكيفاش تجيب هاد ال concours وتضمن بلاصتك ان شاء الله في هاد العام وتكون un medical student لسنه 2025. Alors اول حاجة شنو كانت تبدل في concours ديال 2024 juste après ال boycott اللي هي الاضراب. اول حاجة seuil كانت تبدل العام اللي فات، كان seuil يوصل ل 13 بعد ما كان الاعوام كاملين 12. واش غيرجع 12 غنهضروا عليها من بعد. البلايص les places هما ينقصوا، que ce soit في médecine، que ce soit في ال dentaire، que ce soit في la pharmacie، في faculté كاملين، ولكن ما كانش نقص بواحد ال pourcentage اللي كثير، mais quand même كانوا تنقصوا البلايص. واش هاد العام غادي يتزادوا؟ غادي نهضروا عليهم. et في ال concours كانوا نقدر نقول لكم ماشي في les SVT ولكن في ال chimie وال physique وفي les maths شي حوايج اللي شوية hors ديال cadre référentiel. c'est بحال كانوا باغيين يديروا بحال واحد le tri، يعني بحال OK préparer تي هادشي في cadre référentiel، mais واش تقدر تفكر out of the box، ماشي شي حاجة اللي ما كايناش ما تعرفش الجواب ديالها، mais خاصك تفكر out of the box باش تجيبها. حتى في les SVT شنو كانوا داروا؟ كانوا manipuler او les questions ديال ان واحد اللي حافظ ما غاديش يجيب، mais واحد اللي كيخدم عقلو غيجيب ال concours. شي علاش vraiment العام اللي فات كانوا الناس اللي vraiment خدموا على ال concours مزيان وفكروا فيه وكانوا كيخدموا ماشي غير كيحفظوا، كانوا جابوا ال concours. ماشي واحد اللي غير كيدوز مرور الكرام على هذاك الشيء وما كيفهموش، غير كيشوف les questions كيفاش كيتحطوا وكيدوز عليهم، غادي صعيبة انه يقدر manipuler هذيك la question ويعرفها. et surtout الناس اللي كانوا كيخدموا ب des méthodes اللي spécifiques باش ت préparer ال concours هما اللي كانوا جابوا ال concours. et c'est officiel، يعني هذه صافي ديروها في راسكم، ان الناس اللي صافي كيدخلوا من دابا ال médecine وحتى اللي دخلوا العام اللي فات وحتى اللي كانوا première année العام اللي فات، la médecine elle est à 6 ans. et le concours ولا بحال les questions ولاو détaillées، ما بقاش كيعطيك السؤال نيشان طق عطيني جواب، يقدر يعطيك واحد la question فابور بحال هكا، mais les questions ولاو détaillées، ولاو كيبغي كيف ما قلت لك تفكر في الجواب. et كيف ما عارفين من 2020 ال concours ولا QCU، يعني جواب واحد اللي صحيح. le seuil كان العام اللي فات وصل ل 13، هاد العام حنا غنشوفو. et la note éliminatoire هي 4 على 20. الا جبتي مثلا في les SVT 4 ولا شي في les matières كاملين جبتي غير وحده 4، note éliminatoire صافي كتقسم ال concours واخا تجيب حتى 20 في les maths. كيفاش داير التنقيط في les questions ديال ال concours؟ c'est que كل ماشي كل question وحده بحال، يقدر يعطيك واحد la question تبان لك ساهله وتقول ايه ولكن راه على غير واحد la question complexe يكون على 3 النقاط. فمن الاحسن لك انك تجاوب على ديك la question اللي عليها 3 النقاط واخا انت ما غتعرفهاش، mais الا بانت لك complexe راه باينة هي اللي عليها، ولا question حتى هي اللي عليها شوية النقاط اللي سبيس بالك ساهله هي اللي غتكون عليها 1 à 2 points. donc ماشي كاع les questions بحال بحال، ديروها في بالكم. c'est que كاين تنقيط من 1 حتى ل 3 ولا note éliminatoire هي 4. دابا هادشي اللي كان في 2024، دابا ال concours ديال 2025 كيفاش غادي يكون؟ بيناتنا كاينين des rumeurs ان يقدر le seuil يرجع ل 12. donc اللي عنده 12 كان عنده الباك العام اللي فات وجاب 12 وما قدرش يدوز العام اللي فات، اللي هاد العام غير تهاون ولا طرات له شي حاجة وجاب 12، préparer ال concours، on ne sait jamais. et les places يقدروا slightly يطلعوا، يعني هاد العام عندك la chance انك تجيب concours مقارنة على العام اللي فات، ف préparer ليها مزيان وما ت négliger حتى شي matière. et كيف ما قلت لكم les questions ولاو détaillées، ما بقاش كيعطيك السؤال باين وتلقى الجواب، خاص ت manipuler عقلك وتفكر مزيان وتخدم كي غنقول لكم تخدم التحليل ديالك باش تلقى الجواب ديال هذيك la question في كل مادة. et surtout les SVT اللي قلت لكم بزاف الناس كيقولوا les maths صعاب كيمشيو يخدموا ليهم وكيخليو les SVT. تجيب les SVT في 4 واخا تجيب حتى 20 في les maths، تجيب 20 في ال maths 20 في ال physique و20 في ال chimie، جبتي 4 3 2 1 les SVT مشى لك ال concours كامل. يعني ما يمكنش ت négliger واحد المادة على مادة اخرى. et surtout بزاف ديال الناس كتجيهم les SVT، surtout كاينين بزاف المواد انت ما قاريهمش، كنتي physique ما قاريش la génétique humaine، ما قاريش génétique population، شحال من حاجة ما قاريهاش، فخاصك vraiment ت préparer ليها مزيان باش تقدر تجيبها. et la les SVT c'est فهامه، c'est surtout فهامه impossible تحفظها وتجيبها. C'est فهامه، وهذاك الشيء اللي عندك tu dois le travailler، تشدو وتخدمو باش تلقى الجواب الصحيح، لان ماشي غتشدو وغتحطو، خاصك تشد وتفهم ويعطيك السؤال وتقول شنو بغى يقصد ليا وتعرف la méthode الصحيحة باش تلقى الجواب، surtout انك كيجاوب واحد اللي صحيح، فخاص تلقى la méthode الصحيحة باش تقول هذا هو الجواب، هذا باين خطا، هذا باين خطا، هذا هو الجواب، واخا انت ما فاهموش باين لك كاين واحد la technique اللي كتقول طن هذا هو الجواب الصحيح. وهذا الشيء هو اللي كنخدم الحمد لله مع les étudiants ديالي depuis plus de 3 ans دابا. كيفاش يبان لك السؤال واخا انت ما فاهمش اش داكشي علاش كيهضر، كطيح لك عينيك على الجواب الصحيح، كتعرفوا. الحمد لله بزاف ديال les étudiants كيخدموا معايا ما كانوش كيعرفوا les SVT كاع اشنا هي، ملي كيخدم معايا على حقه وطريقه وكيتبع النصائح اللي قلت ليه وكيدخل les réunions كلشي، كيجي في الاخر ال concours. مثلا كانت عنده شي تعكيله في concours ما كتكونش عنده في les SVT، SVT كيكون révisé، خاصو غير يتضارب مع ال chimie ومع ال physique ومع les maths. هادي هي la préparation اللي كندير مع les étudiants ديالي. كيفاش دايره؟ C'est que اول حاجة كاين un drive اللي تقدر، اللي زوينة فيها تقدر تبريباريها فين ما كنتي في المغرب، كنتي في برا المغرب، كنتي في الدار، كنتي خارج، كنتي معروض، تقدر تبريباري pardon فين ما كنتي وفين ما لقيتي راسك. كتجبد التليفون ديالك، تجبد ال PC ديالك وكتبدا تبريباري. فيها les vidéos de cours ديال les SVT كاملين مشروحين، كل فيديو في un chapitre مشروح كلشي ب les détails. كتسالي من هذيك la vidéo ديال le cours، كدوز نيشان les exercices et la série d'applications ديال هذاك le cours، ما فيهاش مجموع كلشي، فيها غير هذاك le cours. كتدخل كدير les séries، les exercices et كتصحح هذيك la correction في le drive حتى هي، كتعرف شنو هو انا شنو درت خطا وكتسورني لي عليه، وكتسناني في les réunions Zoom اللي غنشرح لك كيفاش كنديرو فيهم. من موراها ملي كتسالي كاع les cours وكاع les séries، كدوز كدير les concours précédents، les concours لي دازو، كتخدمهم حتى همايا وكتلقى la correction ديالهم وكتقول هادي ما فهمتهاش، غادي نكوشي عليها وغنسورلينيها وغنسول شيماء في les réunions Zoom اللي غادي نديروها. ساليتي من les concours، كدوز كدير les concours blancs. شنو هما les concours blancs؟ Les concours blancs، c'est des concours qui simulent ال concours اللي جاي. علاش؟ باش concours تبدل كيف ما قلت لكم، مادام تبدل donc حتى la technique ديالو تبدل. خدمتي مثلا concours ديال 2019 ماشي هو ال concours اللي غادي تخدم في 2024، فخاص واحد ال concours اللي يكون كيشبه ليه. فصوبت لكم واحد les concours اللي كيسيموليو هذا ال concours، يقدر يتحط لك، فكتخدموا ب la technique ديال انه يكون جاوب واحد اللي صحيح وكيفاش اختار الجواب، وحتى هو كتلقى la correction ديالو تمايا. Et مني كتسالي هادشي كامل، كندوزو كنديرو les réunions Zoom اللي هما اهم حاجة في هادشي. علاش اهم حاجه؟ لان تيكون عندك un contact direct معايا، من غير اني غنصحح معاك هذوك les séries ودوك les concours وهادوك les concours précédents وغتسولني علاش هاد الجواب هو اللي صحيح وكيفاش نعرف هادي. C'est que عندك واحد contact direct مع étudiante de médecine اللي دازت فهادشي اللي كدوز فيه، وصلت دابا الحمد لله ال sixième année، كيفاش انك غادي تعطيك les techniques ديال اول حاجة تبريباري في هاد la période اللي صعيبه. وراه ما عندكش غير ال médecine اللي تبريباري ليها، عندك ال médecine بربعه المواد وعندك les écoles اخرين كاملين. كيفاش تقدر تبريباري في هذيك la période اللي هي شهر ولا شهر و10 ايام لهاد المدارس كاملين اللي بغيتي، la motivation اللي تكمل، لان هذيك la période واخا تكون تقراي يكون عندك كاع les ressources انك تقرا، الا ما عندكش la motivation باش تكمل وكتشوف واحد الهدف وواحد الناس كيشجعوك وتقدر déprimer، تعيط ليهم، تسولهم، تهضر معاهم في les réunions Zoom، ما تقدرش تكمل. Sans la motivation راه ما غتحلش هذاك الكتاب. Et اهم حاجة عندك contact مع des étudiants حتى هما اللي بحالك ولا تقدر تعاون معاهم في ال maths وفي ال physique وفي ال chimie من غير les SVT. Et اهم حاجة غتقدر تسولني على ال médecine en général، كيفاش دايرة القراية فيها، كيفاش قدرتي مثلا دوزي هاد الاعوام كاملين، كيفاش دايرين les examens. يعني نتايا انك كتبريباري ال concours كتشوف شنو كاين مورا ال concours، لان OK غتبريباري معاك غتجيب concours ان شاء الله، mais شنو كاين موراه؟ عندك un exemple concret اللي يقدر يشرح لك الدراسة في هذاك ال médecine كيفاش دايره. يقدر يقريك un prof، ولكن داك ال prof ما عنده حتى فكرة القراية كيفاش دايرة في ال médecine، ما عنده حتى فكرة كيفاش préparer لهذوك les examens، ما عنده حتى فكرة تقدر دير مورا ما تشد الدبلوم ديالك. فواحد l'étudiant اللي دايز من هادشي اللي دزتي منه نتايا وعنده ال même mindset ديالك هو اللي غيقدر يفيدك في هادشي. Et اي واحد يقدر يقرا معاك، واي واحد يقدر يعطيك les cours، اي واحد يقدر يشرح لك، ماشي اي واحد يقدر يعطيك l'exemple concret، وماشي اي واحد يقدر يعطيك la motivation ديال بصح، لان يقدر شي واحد يبقى يقول شي هضره تدخل لك من ودن تخرج لك من ودن. Mais انا الحمد لله دوزت واحد ال parcours في ال motivation اللي كيخليني انني vraiment هذاك الانسان اللي ندوي معاه نتوشيه، لانني كنفهم مناش كيدوز ومناش غيدوز، وهذيك la période هي اصعب période في حياتك لحد الان، فخاص شي واحد اللي موتيفيك فيها ويكون فاهمك، ماشي كيهضرها من السماء préparer وراه ان شاء الله غتجيبو. خاصو يفهم انت باش كتحس، لان انا la période كنت فيها وعمرني ما نساها. كيفاش كتحس، وكيفاش نقدر نعطيك les techniques اللي دوز منهم في هذيك la période وت préparer ال médecine ومعاها كاع les écoles اخرين en même temps، l'ENCG، l'APESA. هاد ال préparation تعاونك في ال médecine، تعاونك في l'APESA، وتعاونك في les spécies ان شاء الله في l'infirmerie. يعني un pack complet، vraiment complet من جميع النواحي. ال mental health ديالك تعاونك فيها، القراية ديالك تعاونك فيها، ال vision ديالك في الحياة تعاونك فيها، la motivation تعاونك فيها، يكون عندك واحد التحدي من راسك في هاد la période تعاونك فيها. ف une préparation اللي اكثر من انها يعني ديال القرايه، elle est émotionnelle، اللي تبقى لك في بالك لهاد الوقيته كاملة ان شاء الله ملي تسالي. و les étudiants ديالي بزاف شي وحدين كنتلاقى معاهم في la fac، وبزاف شي وحدين باقي عندي معاهم ال contact حتى لدابا، ils sont des med students، deuxième année، troisième année، première année، كنهضر معاهم وغادي الحمد لله. وكيسولوني حد انت les examens اللي عندهم كيدوزوهم، كيسولوني كيفاش نخدم هذا ال module هذا راه وحلت فيه، ها كيفاش دير وها كيفاش دير. يعني préparation اللي ما كتحبسش هذا ال concours، وانما كتبقى à longue durée. فين ما تسولني غادي نبقى نعقل عليك وان شاء الله. واخا يكونوا بزاف ديال les étudiants، شي وحدين كتبقى عاقل عليهم، عاقل على سمياتهم. et مع هاد ال réunion Zoom ما نساوش كاين le groupe WhatsApp، le groupe WhatsApp اللي كتلاقى معاه مع les étudiants الاخرين اللي حتى هما كي préparer يو، يقدروا ت préparer يو مع بعضياتكم ال maths، ال physique، ال chimie، تبادلوا مع راسكم مع بعضياتكم les ressources. كنصيفط لكم انا عاوتاني لقيت شي حاجة جديدة كنصيفطها لكم في le groupe. كاين الجديد، كاين اخبار جديدة كنصيفطهم لكم، شي حاجة نتوما محتاجينها كنصيفطها لكم، شي حاجة ما فهمتوهاش كتلوحوها في le groupe، يقدر يجاوبكم صحابكم، انا عاوتاني كنجاوبكم فيها ولا كنخليها حتى كنجاوب عليكم في réunion باش كتكون نيشان. donc واحد la préparation اللي كتكون vraiment كدوز زوينه. راه ما في هذاك الشهر كنكون انا stressée بال service وفي كلشي، كيدوزو في les réunions كنخوي فيهم حتى انايا، كنفرح ملي كنتلاقى معاكم وكنرتاح فيهم حتى انايا. وكدوز vraiment هاد الشهر هذا كيدوز زوين، وكتخوي هذاك stress ديال ال concours. وملي كتسالي la formation راه ما كتسخاش بها. كلشي يدخل من دابا، ت préparer من دابا، لانه ما بقاش الوقت. شهر راه دغيا كيدوز، الوقت راه كيطير، كلشي كيطير، خاص ت préparer من دابا. numéro WhatsApp نخلي لكم في la description، ها هو هنايا. une fois كت contacter ونا sur WhatsApp صافي، غير كنصيفطوا لكم les informations pour faire l'inscription. كدير l'inscription في البلاصه، كيوصل لك l'accès le drive، كتبدا ت préparer صافي. شي غتهضر معايا: سلام عافاك s'il te plaît، انايا je veux faire la formation، شحال le montant à payer؟ ها هي la formation شنو فيها، ها هو هي le RIB. صافي، tu effectues le paiement، كتصيفط ليا ton nom، ton email، في البلاصة كيوصل لك l'accès، صافي كتبدا ت préparer. يعني ما كاينش التعطال. donc le numéro WhatsApp نخلي لكم في la description وها هويا. faites vite قبل ما les places يساليو، لان les places sont limitées، كيوصل un certain nombre كنحبس les inscriptions باش نقدر نركز مع les étudiants ديالي. quality over quantity، ما كنديرش بزاف ديال les étudiants باش ما كيكونش داكشي encombré، نقدر نعطي l'énergie ديالي لكاع les étudiants اللي معايا. فها هو le numéro WhatsApp. ونكملوا شنو هما التعديلات عاوتاني اللي غادي يقدروا يكونوا في ال concours ديال 2025. نفكروا فيهم مزيان. واش تقدر هذا ت préparer ليه غير راسك هذا ال concours، وكيفاش ت préparer ليه، que ce soit les maths، ال physique، ال chimie ولا les SVT؟ alors قلنا هادو هما les changements اللي غادي يقدروا يكونوا في concours ديال 2025. شنو اللي نقدروا نفكروا يكون عاوتاني؟ ان اول حاجة قلنا ال seuil يقدر يتبدل، les places يقدروا يطلعوا slightly، la note éliminatoire هي هذيك، la notation هي من 1 ل3، ال cadre référentiel كيخرج juste avant ال concours واحد شويه، mais normalement c'est le même ديال 2024 و 2023. يكون ال programme ديال la filière SVT، مثلا SVT فيها la génétique humaine، génétique population اللي ما قريتيهاش نتايا، ال physique كتحيد منه apparemment la rotation et cetera. المهم ال cadre référentiel ان شاء الله الا تفكرت راه غنخليه لكم في ال description، sinon راه غير taper يو sur Google le cadre référentiel ديال concours de médecine راه كيطلع لكم. خذ 2023 راه هو c'est le même. et كيفاش préparer ال concours ديال ال médecine؟ شنو هما les stratégies et les hacks اللي نقدر نعطيك étudiant دوز ال concours وك étudiante اللي كت préparer مع les étudiants ال concours؟ اول حاجة اللي غنتفقوا عليها كاملين ومتفق عليها العالم كامل، انك tu ne dois pas paniquer. ok، tu dois stresser فواحد le niveau، لان هذاك le stress هو اللي غادي يخليك تكمل la préparation وينوض يهز يقول لك ايه concours راه صعيب، نوض ت préparer ليه. mais هذاك le stress ما خصوش يلعب عليك، ما خصوش يطلع بزاف، لانه stress الا فات les limites ديالو غيهبط لك مع la productivité ديالك وما غتكمل ديك la préparation، ما غتجيب حتى شي école، ما غت préparer ال médecine غتجيبها، ما غتجيب l'APESA، ما غتجيب حتى حاجه، وغتمشي en fin de compte دير une faculté les accès public sans concours ni rien. on ne veut pas هادشي ليك. فات préparer ok ب un niveau de stress اللي غيخليك تمشي ت préparer وتخلع وتنوض ت préparer، mais ماشي ب un niveau de stress اللي غيخليك تلوح كلشي، تبكي بالليل وبالنهار وغير كتبكي وما كت préparer ش. حسيتي براسك باغي تبكي، بكي، mais بكي، مسح دموعك ونوض تقرا. لان certes هذاك الشهر تيكون صعيب، انا غنقولها لكم، الشهر تيكون صعيب، تيكون فيه بزاف ديال stress، بزاف ديال la pression، بزاف ديال الغموض، ما عرفتش راسك واش داك ال concours اللي كت préparer واش غتجيبو. mais خاصك تكون تثق في راسك وتثق في دربك وتثق في القدرات ديالك وتثق ان ربي غيختار لك اللي فيها الخير. هذا ال concours فيه ليك خير، غت préparer ليه. علاش؟ لانك تجازى على قد الجهد ديالك، ما غتكونش جالس وغطيح عليك l'information، غت préparer ليه بكل ما اعطاك الله من قوة باش تجيب هذاك ال concours. غدير ال vision قدام راسك وغت préparer ليه. ثاني حاجة اللي حتى هي كنقولها لكم دائما ومتفقين عليها، سواء كنتي كت préparer، كنتي كتقرا، كنتي اي حاجه، هي la motivation. غدور راسك بالناس اللي هما كي préparer يو، عندهم نفس ال vision ديالك، حتى هما كي préparer يو ال médecine. غتبدا ت préparer مع بعضياتهم، حتى همايا عندهم ال vision ديال انا préparer باش نجيبو، ماشي كن préparer غير الخوا، غن préparer غنجيبو، نخدم معاهم. ثاني ما لقيتيش هاد الناس، خدم راسك. ثاني حاجه، l'entourage ديالك ي supporter وك، والديك، خوتك، يشدوا لك الخطر، شنو بغيتي، خاصك شي حاجة يشريوها ليك، ما يغوتوش عليك، ما يعطوكش une pression. ثالث حاجة هي دائما كنقولها لك، ملي تكون كتقرا، الحيط اللي يكون قدامك يكون فيه des quotes motivantes، تلصق فيه des quotes motivantes اللي غادي يعاونوك انك تقرا، وانك ملي تهبط لك la motivation، تهبط لك la productivité، كتبان لك كتقول I can do it، I believe in myself، فكتنوض كتجمع الوقفة وكتكمل. ثالث حاجة هي يكون عندك واحد l'emploi du temps، ما يكونش داكشي اللي كتخدم نتايا عبطي، كتخدم وقت ما بغيتي، كتنعس وقت ما بغيتي، كتشد التليفون وقت ما بغيتي، كتخرج وقت ما بغيتي. non، هاد la période هي اللي غنكون كنقرا فيها، هاد la période هي اللي غنكون كنراجع فيها، هاد la période غنكون نخرج فيها ال QCM، هاد la période هما اللي عندي فيها les réunions، هاد la période هي اللي عندي فيها غنمشي le centre، هاد la période هي اللي غادي نعس فيها، هاد la période هي اللي غناكل فيها، هادي اللي غنرتاح فيها. يكون عندك vraiment واحد l'emploi de temps لي strict، اللي كتقول شوف اللي شي تبعها واحد 4 ايام، 5 ايام، عقلك صافي كيقول لا، هاد الوقيته ماشي ديال الراحه، هاد الوقيته ديال الحفاظه. عقلك كيت schedula وكيتقاد ديال هادي هي la période اللي خاصني نكون كنخدم فيها. صافي كيولي هو عارف راسو، كيهز صافي. تكون عندك une routine vraiment، ملي كتحل عينيك كاينه une routine، عارف دماغك امتى غيقرا، عارف دماغك امتى غيفطر وغيصلي وغينوض يخدم، عارف راسو امتى غيرتاح. صافي ما تبقاش تقول واش نخدم دابا، واش انا قادر نخدم دابا. يكون عندك واحد la discipline، واحد l'emploi du temps اللي غتمشي عليه من دابا ان شاء الله حتى le jour ديال ال concours، واللي ما غاديش تزيكزاكي. رابع حاجة هي la pratique، la pratique، la pratique. دير اكبر عدد ديال ال concours تقدر عليها، تخدم le cours، تفهمو، تحفظ les astuces، les concours، les concours، les concours، les concours. ما فهمتش واحد الحاجه، ما نجلسش نبكي حداها، نكتبها ونسول، نسول اللي كيقراو معايا، اللي كي préparer يو معايا، ال prof اللي كنخدم معاه. كنتي خدام معايا تسولني، ما تخليش شي حاجة في بالك. ما فهمتش هادي، سولني، سولني sur واتساب، سولني في la réunion Zoom، كتب لي les questions وغنجاوبك عليهم في ال réunion Zoom. المهم ما تخلي حتى شي question في بالك. علاش؟ بحال هكا ما كتخليش لعقلك شي حاجة يقول ناري هذيك الحاجة انا ما عارفاش، يبدا يبكي. ما عرفتش هاد الحاجه، ماشي مشكل، مزيان اللي ما عرفتهاش دابا، ماشي حتى ال jour concours تحطي في ورقة وما عرفهاش. ما عرفتهاش دابا، عندي الوقت اني نفهمها ونعاود نخرجها ونخرجها صحيحه. خرجت شي حاجة خطا، نعرف الخطا فين كاين ونعاود نخرجو. و les concours نخدم اللي قدرت عليه، لان ال concours كيفاش داير؟ هما راه عندهم واحد بحال des classeurs اللي فيهم بزاف ديال les questions ديال ال concours. فكيجيو تيقولوا غنحط هاد la question، نحط هاد la question. قدرت خدمت واحد ال concours مثلا ديال 2015، طاح ديك la question كاين في 2015. خدمتي شي concours مثلا في 2019، وعاودوا غير قادوه، لان 2019 لتحت كانوا les réponses à plusieurs، اللي كانوا les questions plusieurs réponses، كان QC ماشي un QCU. ساليتي، غتخدم هذا ال concours وغيحط يحط هذيك la question نفسها، غير les propositions اللي مبدلين، وانت راك عارف الجواب شنو هو. donc la pratique، la pratique، la pratique. et كيفاش تختار الجواب الصحيح؟ هادو كاينين des techniques اللي بالضبط اللي كتشوفهم كتقول هذا جواب خطا، هذا جواب صحيح. وهذه هي la technique اللي كنخدم مع les étudiants ديالي الحمد لله في la préparation ديال هذا بين خطا، هذا هو الصحيح، هذا اقرب mais نشوف. المهم هاد les techniques بحال هكا كاينين بزاف، هما اللي كنخدم الحمد لله مع les étudiants ديالي وكيقربهم، واخا يكون ما عنده حتى شي idée على la réponse، كتقرب la réponse. اهم حاجة عاوتاني هي l'organisation. espace de travail يكون خدام فيه، يكون عقلك منظم، ما يكونش فيه شي حاجة اخرى من غير القراية ومن غير الكتوبه. et اهم سؤال نقدر نطرحه دابا هو واش نقدر نخدم غير من الدار؟ هذه ما كرهتش ندير لكم عليها une vidéo. détaillée عليها، ديال خدمة في الدار، الخدمة مع un centre، واش c'est possible نخدم في الدار بوحدي ولا ضروري ندير un centre. ما كرهتش ندير لكم une vidéo عليها بالضبط، لا بغيتوها شجعوني، mais غنهضر عليكم دابا عليها brièvement. Déjà الفيديو حسيت بيه جا طويل، فبغيت نخليكم on the point في ال concours، mais غنهضر معكم brièvement على هاد le point. شوفوا، الخدمة من الدار c'est pas impossible، ديما كنقولها، c'est pas impossible mais c'est difficile، c'est possible mais c'est difficile، دائما كنقولها لكم. علاش؟ لان كاينين واحد les astuces ما غير تلقاهمش راسك. باش تخدم راسك خاصك جوج الحوايج. اول حاجة هما يكونوا عندك les ressources، خاصكم تدبر عليهم من شي بلاصه، soit شي صاحبك دار un centre ودار معاك الخير وعطاهم ليك، soit دخلتي لشي groupe ولقيتيهم دايرين هاد الخير ولايحين les ressources. مهم خاص يكون عندك les ressources، هذه تا اول حاجه. ثاني حاجة خاص تكون عندك la discipline ديال القرايه، لانك غتكون غير في الدار، تقدر تنعس وقت ما بغيتي، تفيق قد ما خيتي. خاص يكون عندك les ressources باش تقرا و la discipline باش تقرا et la persévérance et ال goal ديالك بين عينيك. Sinon كاينه القراية في الدار revisitée. شنو هي القراية في الدار revisitée؟ هي داير un centre en ligne، بحال la formation اللي كنخدم مع les étudiants ديالي، c'est que la formation elle est en ligne، هو راه في دارو كيصوب l'organisation، كيصوب l'emploi du temps ديالو في الدار، يعني ما غيخرجش يضيع الوقت في transport، mais en même temps داير واحد la formation اللي عنده فيها les ressources ديال les SVT كاملين، وعنده الوقيته ديال la réunion، يعني قبل ديك la réunion خاصو يكون خدم داك ال concours وخرجو، يعني مضبوط في هذيك la journée، et en même temps راه في الدار، يعني les SVT ها هو مغيزها في الدار. غتبقى ليه غير ال maths وال physique وال chimie، soit غيلقى une autre formation حتى هي اللي en ligne، sinon غيدير un centre حتى هما اللي غيديروا معاه ال maths وال physique وال chimie. خدم ال maths وال physique وال chimie في ال centre وغيجي ويخدم les SVT في الدار، وغيكون بحال كربح بزاف ديال الوقت ديال ال transport وديال العيا وديال سير واجي. عنده الوقيته في الدار، كي préparer في الدار، mais en même temps داير la formation اللي مسهلة عليه الحياه. Et انا by the way كنت 2019، 2019 كانت باقي ماشي كورونا، donc les formations en ligne ما كانوش، كنت كنضيع minimum 3 heures بين aller-retour من ال centre للدار، وكتعيا مفاضي عليك واحد الوقيته اللي خاصك تمشي ليها، وانت شكون قال لك هذيك الوقيته؟ انت راك راسك باغي يخدم، يعني l'organisation de temps دايرها على حساب انت هذاك الوقت ديال ال concours وماشي على قبلك نتايا. كون كنت 2019 لقيت une formation en ligne بحال هكا avec une étudiante هي ولا un étudiant اللي في ال même parcours، غنديرها sans hésiter، لاني عارفه على راسي غنربح على راسي بزاف ديال الوقت وبزاف ديال l'effort. لان في هذيك الوقيته بالضبط في 2019 ملي كنت انا كنمشي، كتلقى داك ال prof كبير طالع داك الشيء في راسو، كتسولو غير على منين، تيقول لك سولني على ال concours وما تسولنيش كيفاش نخدم، سولني على هذيك la question. الحاجة اللي خلاتني ن gaspiller بزاف ديال الوقت وبزاف ديال l'effort غير باش ن motiver راسي ونحاول نعطي لراسي واحد ال boost وواحد ال vision ديال شنو كاين مورا اصلا هذا ال concours. فهادو حوايج ما كنردوش لهم البال، mais ils font la différence ما بين un étudiant un autre étudiant. Donc الخدمة في الدار كما قلت لكم c'est possible mais c'est difficile. خاصك تعرف كيفاش تخدم وتكون intelligent ويكون تا شي واحد معاك اللي خدام اللي ت booster مع بعضياتكم ويكون عندك les ressources. ان شاء الله بحول الله نقدر ندير لكم une vidéo détaillée على هذا الشيء ديال كيفاش ت préparer ال concours غير من الدار. Et voilà، هادو كانوا les conseils condensés، الجديد في ال concours condensé، كيفاش يقدر يكون ال concours ديال 2025 ان شاء الله، وكيفاش نتايا تجيبو، وكيفاش تقدر ان شاء الله غير من الدار ت préparer لهذا ال concours وتفرحي ان شاء الله. وكنعاود نقول لكم هذا العام عندكم la chance انكم تجيبوا ال concours. الا كنتي العام اللي فات ما دوزتيش ودوزتي، pardon، ما قدرتيش تجيبو، هذا العام عندك la chance انك تجيبو. ثق فيا، خدم ليه وان شاء الله راه غادي تجيبو. واللي كيبغي شي حاجة راه كيوصل ليها، وعنده فيها الخير راه كيوصل ليها. و pour la formation ان شاء الله ديال les SVT، باش تغيزو les SVT وتساليو معاها وتكون عندكم la motivation ديال هاد la période باش préparer لاي concours، مرحبا بكم في la formation ويسا معايا. Le numéro WhatsApp وكلشي تلقاو في la description، وها هو le numéro WhatsApp باش تبداو ان شاء الله la préparation. و la formation نسيت ما قلتش لكم راه فيها 3 packs اللي بغا. كاين le pack اللي ما فيهش les réunions Zoom، فيه غير le drive complet، وكاين le pack complet بال drive ب groupe WhatsApp et tout، et كاين le pack اللي كيبقى à vie، يعني l'accès ما كيساليش، يقدروا ت choisir كيف ما قلت لكم. Et la formation Visa راه فيها les packs: اللي بغى يدير غير le drive sans groupe WhatsApp, sans réunion، اللي بغى avec réunion, groupe WhatsApp. Donc على خاطركم vous choisissez le pack اللي كيناسبكم نتومايا باش تبريباريو مزيان. Mais les réunions Zoom, ils font la différence، ثقوا فيا. و grosso modo الله يسر لكم والله يدير لكم اللي فيها الخير لكم نتايا اللي كتفرج فيا، ولا كان un parent كيتفرج فينا. عارفه les parents كيتفرجوا فيا، الله يسهل لكم على وليداتكم وتشوفوهم كيف ما بغيتو ان شاء الله، ويحققوا لكم الاحلام ديالكم والاحلام ديالهم. المهم انهم يديروا داكشي اللي كيبغيوه هما، راه غيمشيو فيه مزيان، والله يفرحكم بهم، والله يفرحك نتايا دابا اللي كدوز الكونكورات، الله يسر ليك ودير داكشي اللي بغيتي واللي فيه الخير ليك. Donc انا وياكم ان شاء الله نتلاقاو في la formation ويسا، ونتلاقاو في les vidéos الجايين، ونتلاقاو ان شاء الله حتى في انستغرام، واخا هاد la période كتكون عندي une période très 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 condensée و très fatigante و très chargée، mais انا دائما كنكون معكم ودائما كندعي معكم، والله يسر لكم، وان شاء الله كل واحد من مورا هاد la période يدير داكشي اللي بغا ويلقى راسو في l'école اللي بغا. واللي بغا médecine راه ان شاء الله كنقول لك préparer ليها من قلبك ومن عقلك، راه غتجيبها ان شاء الله. هادشي اللي كاين، نتلاقى انا وياكم في الفيديوهات الجايين. تهلاو في راسكم. Les informations كلهم غتلقاوهم في la description, le premier commentaire. الله يسر لكم والله يعاونكم، نتلاقى انا وياكم الفيديو الجايه، ونتمنى vraiment هاد les informations يكونوا يعاونوكم وهاد les conseils يكونوا يعاونوكم. نتلاقى انا وياكم الفيديو الجايه.